واحد جاب 3 عمال شغله في مزرعته واشتغلوا بما يعدل 100 ريال كل واحد، ولما جاء آخر النهار قال كم تبغى؟ قالوا نبغى 300 ريال. قال ايش 300؟ قالوا يوميتنا. قال ما اشتغلتوا الا جيتوا قلنا ظهر وهم جو من الصباح، انصرفتوا ذا الحين عادنا عصر، يلا هذه من 50 50 50. قالوا لا ما يكون. قال تبغونا ولا شوف الطريق؟ خلوه مشوا وركب سيارته ومر من عندهم، ما قال حتى اوديكم. واحد منهم قال بيديه كذا، يخبرني هو نفسه يقول والله اني شفت يديه من المرايه وهو رافع يديه انه ضرب في قلبي مثل السهم من يوم رفع يديه. في الملف الاول يحصل له حادث ويصاب بشلل رباعي علشان 200 ريال. اعطي العامل اجره قبل ان يجف عرقه. مسكين هذا العامل، ايش عنده؟ هو ليش ترك بلاده وتغرب واهله إلا علشان يجمع منه ريال حلال يرسلهم لهم؟ وانت عندك مزرعة ولا عندك بيت ولا عندك وظيفة ولا عندك عمارة ومبسوط وتاكل حقه. يدعو عليك لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم آخره يأتيك بالندم. تنام عينك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول لمعاذ اتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب، يرفعها الله فوق الغمام وتفتح لها أبواب السماء. ويقول الله للمظلوم اللي ما عرف من يدعو إلا ربي، يقول ربي وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين.